Bismillahirrahmanirrahim. Je suis Madame Chraoui, enseignante de français niveau secondaire. Toujours dans le cadre d'expliquer le cours du bac aux candidats. Alors, aujourd'hui, كنت وعدتكم في la dernière vidéo اللي درتها على le compte rendu اننا راح نديرو exemple de résumé. وكنا بدينا درنا لاكروش تاع لو تكست اللي هو لا سوسيتي اوروبيان دالجيري. اليوم راح نديرو لو تكست هذا نديرو له لو ريزومي اون اساي نعطيكم او موا تشوفوا كشغل ان اكزامبل ان موديل كيفاش نديرو الاخر نديرو لو ريزومي. يعني غابلون كو حنا واش قلنا في لا فوا باسي، قلنا بلي الريزومي لازم نقرا مليح لو تكست، نسوبريمي كاش حاجه زايده، نغاردي جو غارد كو ليسونسيال ونديرلو لا ريفورمولاسيون، ما راحش نحطو كيما راه. كيفاش تكون هذه؟ قلنا كل ما نقرا باراغراف نحط ليدي تاعو وانا نخدم في كيستيونير وانا نحل في الاسئله، وراح تشوفوا بلي الاسئله راح يعاونوكم بزاف في التكست في الريزومي. قلنا تقدروا تستعملوا ايل وتقدر تستعمل لوتور ليستوريان لينونسياتور ليكريفان، ولا تقول اسمه ديريكتومون وتستعمل لي فيرب انفورمي اكسبليكي دينونسي ديفوندر démontrer. لازمنا نستعملوا لي زارتيكولاتور كرونولوجيك و لوجيك. لي كرونولوجيك باش نكلاسيو لي زيدي، و لوجيك pour exprimer les rapports entre les phrases ou les paragraphes. ومن بعد هنا عندنا لو طون. قلنا اذا كان تكست هيستوريك نستعملوا باسي كومبوزي، واذا كان لي تيب الاخرين راح نستعملوا le présent de l'indicatif. نبداو directement في le texte. Le texte اللي هو la société européenne d'Algérie. Le premier paragraphe. La colonisation entraîna l'intrusion d'un peuplement européen minoritaire à la mentalité de vainqueur, privilégié par ses droits de citoyen et la supériorité de ses moyens économiques et techniques. نشوفوا هنايا لي زانفورماسيون اسونسيال وشي هما في هذا الباراغراف. هنا راهو يقول بلي الاستعمار لا كولونيزاسيون كانت خدمت ولا فاسيلات ولا الا فاسيليتي ولا الا روندو سيرفيس، سهلت عمليه ليميغراسيون ولا دخول لانتروزيون، دخول الجاليه الاوروبيه لي زوروبيان اللي كانوا هما مينوريتي. كانوا كي نقولوا مينوريتي يعني مينوريتي معناها اقليه على مونتاليتي اللي هي بعقليه فانكور واش معناها؟ منتصر ولا غالب، ولا يعني ما دخلوش، حب يقول باللي ما دخلوش بالعقليه تاع مستعمر. تفرق هذه. زيد انه دخلوا ماش غير بهذه العقليه، زيد عندهم لي دروا تاع ان سيتويان مواطن، حق المواطن سوبيريور. كي نقولوا سوبيريور يعني مفضل، يعني عالي، يعني هنايا سوبيريور على الناس الاصليين، السكان الاصليين دو سي مويان. وش هما الحاجه اللي هما كانوا فيها سوبيريور؟ اللي هما لي مويان الكترونيك اي تكنيك. نقدروا نقولوا بلي هنا لوتور الفكره تاع هذا الاخر هي تسهيل الاستعمار لدخول لي زوروبيان، ومش غير دخول وخلاص، دخول بعقليه، باسكو هذه هي لو موكلي هنايا بالنسبه للفكره الثانيه، بعقليه supérieur, citoyen supérieur, citoyen ou supérieur ثاني مفروض. alors هنا واش راح نقولوا على هذه؟ نقولوا لا كولونيزاسيون. نكتب هنايا الاخر تاعي، نكتب الفكره تاعي هنا لا كولونيزاسيون a rendu service à la population européenne. هذه المعلومة الأولى. وكيفاش
ثاني على population européenne. كيفاش جات هاد البوبولاسيون؟ جات avec la mentalité de vainqueur, la mentalité de vainqueur, ou là de la mentalité de supériorité, de vainqueur ou là de supériorité. La mentalité de vainqueur ou là de supériorité. هذه ولا هذه. هنا راح عندي الفكره. انا صح هنايا درتها اون فراز يعني كومبليت وواجده وكل شيء، نقدر نحطها ديريكتومون في الكونت روندو، بصح انت كي تعود دير ديريكتومون حط كلمه ما يهمش، ليسونسيال ان روبير باش من بعد تجيك سهله تحط ان مو كلي. نجيو الدوزيام باراغراف. لو دوزيام باراغراف en janvier 1880 هنايا il a précisé l'année parce que l'immigration يعني في الجزائر ما كانتش كيف مش من 1830 حتى 1960 كيف مش كيف. alors هنايا واش قالنا en janvier 1840 le nombre des européens s'élevait هنايا c'est le mot clé s'élever يعني ارتفع. هنا العدد تاعهم ارتفع. هنا عطانا نومبر اللي هو هذا لو شيفر هذا 25000. علاش يعطينا الشيفر الكاتب؟ هو يمد الكاتب يمد هذا لي شيفر باش يمد مصداقيه للمعلومات تاعو، ما يعودش غير يحكي وخلاص. هنا مدلنا معلومات باش يكون عنده مصداقيه، لا كريديبيليتي. installé principalement dans les grandes villes mais 44% seulement d'entre eux étaient français. هنا حدد لنا العدد تاع لي فرونسي في وسطهم. dans les préfectures de la métropole on chercha par la publicité à recruter des ouvriers spécialisés et des colons. de 1842 à 1846 هنايا عاود حدد لنا. هنا هضرنا من 1840 بصح هنا راهو كي راح يحكي لنا 42 حتى ل 46 واش صرا فيها. هنا كان يحكي لنا هنايا كيفاش وين واش هو النوعيه تاعنا، واش هما البلايص اللي قعدوا فيهم، وحكينا على نسبه لي فرونسي. وهنا حكينا على لي زوفريي. هذا ثاني مو كلي لي زوفريي سبيسياليزي اللي هما عمال مختصين، وراح نشوفوا كيفاش مختصين. يعني كانت هنايا ليميغراسيون ان بو سبيسيال. هنا ما دخلوش الناس الكل، ما دخلوش اي دخلوا جابوا لي زوفريي العمال اللي يحتاجوهم هما. الوغ قلنا هنا من 42 ل 46 arrivèrent هنا الفيرب arriver au passé simple de petits propriétaires. راح يورينا النوعيه تاع الناس اللي جات ملاك de Provence et du Nord-Est. وراونا حتى منين جاو. de bons agriculteurs يعني فلاحين. ومن بعد اسبانيول، فلاحين هادو اسبانيول. de Maltais من مالطا éleveurs de chèvres يعني éleveurs de chèvres يعني مربي ماعز. des Italiens maçons et surtout tâcherons. يعني هنايا من 42 حتى ل 46 كانت هاد النوعيه تاع الناس هي اللي تدخل للجزائر. دي زوفريي سبيسياليزي قلنا راح نشوفوا واش هما. هنا شفناهم لي زوفريي سبيسياليزي. ومن بعد en 1847 وصل هنا 1847 باش يقولنا بلي en 1847 وحدها دخل 15000 إيميغران، يعني عدد ارتفع بزاف. s'installèrent où en Algérie. L'Algérie devint l'exutoire des populations pauvres du nord de la Méditerranée. هنا لوطور قالنا بلي جابوا غير لي بوفر في هاد لا بيريود، جابوا غير لي بوفر. لو كان نشوفوا هنايا نلقاو بلي لو مو كلي الاول هو لا دات و élevé augmentation. نقدروا نبدلوا élevé نبدلوها بسيلفي، نبدلوها بسوغمونتي ارتفع. عدد البوبولاسيون واش هو هذا البوبولاسيون؟
les ouvrières هما غير les ouvrières les ouvriers ومن بعد واش حكالنا ثاني حكالنا بلي هاد جابوا هاد الانواع تاع لي زوفريي اللي دخلوهم هذه هي كي معلومه زايده سكوندير ما ندخلوهاش ما نكتبوهاش في الريزومي. ما لهنا واش راح نقولوا بلي هاد لا بوبولاسيون جينيرالمون واش كانت هاد لي زاريفيست نقولهم لي زاريفيست جينيرالمون واش هما des ouvriers هذه المعلومه الاولى. المعلومه الثانيه هي لوغمونطاسيون ولا نقدروا نبداو بلوغمونطاسيون. حاجه اللي ما قلتها لكمش جو بونس ميم لا فيديو الاخرى هي انه لوردر دي زيدي مش مهم تقدر تبدل لوردر دي زيدي في الريزومي عادي جدا نيا اوكان بروبليم. هنايا بدينا بالكاليتي تاع لي زيميغري ولا لي زاريفيست ومن بعد نديرو l'augmentation de cette population هذه هي ليدي تاع دوزيام باراغراف. شوفوا ما كتبتش لي شيف هادو ما كتبتش هذا الاخر علاش باسكو هذا كامل زياده ما يتقالش. اللي بغى لي ديتاي يروح لو تكست. نجو دركا للتروازيام باراغراف اللي هو عندنا après la guerre franco-allemande de 1870. هنا عطانا هذا التاريخ اللي هو 1870. كنت في لا فيديو الاولى اللي ما شافهاش يروح يشوفها حكيت على لي زانديكاتور تمبوريل يعني مؤشرات الزمنيه اللي هي نعرفوا بها الاحداث تسلسل الاحداث مش لازم تكون دي دات كيما هكا. شوفوا هنا واش راه دارنا après la guerre ها عندك après la guerre franco-allemande يعني بعد الحرب الفرنسيه الالمانيه. وقتها كانت هذه الحرب كانت في 1870 1870. هذا سي ان روبير سي ان انديس تمبوريل. عندنا واش صرا ابري هاد لا غير. باري اوفري 100,000 هكتار اون الجيري اوز هابيتون d'Alsace لورين يعني هداتهم للسكان d'Alsace ولورين. باراليلمون يعني بالتوازي وهي هنايا في نفس الوقت يعني en même temps à cette immigration organisée. هنا هاد l'immigration اللي يحكي عليها الكاتب c'est une immigration organisée معناها هجرة منظمة. La colonisation libre se poursuivait يعني كانوا يدخلوا عادي هذوك اللي باغيين يدخلوا على رواحهم. مي هذه يسموها ليميغراسيون اورغانيزي منظمه se poursuivait. La naturalisation هذا سي ان مو كلي يعني لوتور راهو يحكي من الاولى ويحكي باش يوصل لهذا لو مو اللي هو التجنيس معناه سي دوني لا ناسيوناليتي يعطيهم الجنسيه. اكوردي مدوها اوتوماتيكمون اليا ديريكتومون او فيس دي زيترونجي يعني ولادتهم لهاد لي زيترونجي مدولهم الاخر. شوفوا هنا راه دارنا فيرغول وهنا فيرغول يعني هذه اون انفورماسيون زايده. هي نورمالمون لا ناتوراليزاسيون رونفورسا هذه راه هي كي معلومه زايده. renforça la faible majorité وهنا عندنا le verbe renforça هذا c'est un mot clé. La faible majorité française et cimenta un bloc qui se définit par la supériorité de la civilisation française sur la civilisation musulmane et l'infériorité des indigènes. هنا
لوتور يحكي انه هنايا كي دخلوا هذيك لا مينوريتي فرونسيز هذيك لا بوبولاسيون فرونسيز كي دخلوا للجزائر ما دخلوش هما دخلوا قلنا بعقليه تاع دي فانكور دي سوبيريور. الوغ هنايا مش راح ياكسبتي لا كولتور ولا سيفيليزاسيون مسلمان وعرب، مش راح يعيش المعيشه تاع ولاد البلاد. الوغ هنايا واش راحوا داروا؟ الوغ اوتوماتيكمون كانت لا سيفيليزاسيون فرونسيز دوميني، لا سيفيليزاسيون فرونسيز دوميني، يعني هي الحضاره الفرنسيه هي اللي غالبه على المجتمع الجزائري. كيفاش غلبت؟ سور لا سيفيليزاسيون، غلبت شكون؟ لا سيفيليزاسيون مسلمان اي لانفيريوريتي. شوفوا انفيريور هو عكس سوبيريور، الى سوبيريور عالي في درجه اعلى، انفيريوريتي هو الانفيريوريتي هي التدني لتحت، سي لو كونترير. دي انديجين سي ان مو كلي، هما السكان الاصليين، السكان الاصليين. هنا نشوفوا لوتور بلي حط لي زانديجين اونتر لو مو هذايا اونتر دي غومي، ce qui exprime que l'auteur n'est pas d'accord avec l'utilisation de ce mot normalement par rapport aux citoyens français, c'est-à-dire qui نقولوا شكون لي inférieur شكون لي supérieur، les français supérieurs ou les algériens اللي هما les indigènes inférieurs عليهم. alors حنا هنايا واش راح نديروا؟ حنا راح نلخصوا هاد الباراغراف، هاد المعلومات كل زياده. وش هو ليسونسيال؟ لو مو كلي هنايا سي لا ناتوراليزاسيون، اللي هي عمليه التجنيس ولا لو بروسيسوس تاع لا ناتوراليزاسيون. نقولوا لو بروسيسوس دو لا ناتوراليزاسيون. واش دار؟ نروحو ديريكتومون هنا، renforça شكون؟ la minorité française, la minorité française au détriment، يعني على حساب au détriment des indigènes. ولو انه الكلمه هذه مش مقبوله من الكاتب، des indigènes. هذه هي الفكرة تاع troisième paragraphe. واش عاد عندنا دوك انا ما نتعاملش خلاص مع النص، راح نتعامل مع لي زيدي اللي خرجتهم. واش عاد عندي؟ la colonisation a rendu service à la population européenne avec la mentalité de vainqueur ولا la mentalité de supériorité. هنا puis شوفوا راح نستعمل ميم لي زارتيكولاتور دو كلاسمون ولا لي زارتيكولاتور كرونولوجيك. راح نقول هاد سي زاريفيست جينيرالمون سون دي اوفريي، هاني هنا نعدل في لافراس تاعي، سون دي اوفريي. l'augmentation selon l'auteur، هنا نقدر نقول selon l'auteur dans cette période اللي هي la période entre 1840 وهنايا 1870، هاي هنايا لاني الاخرى 70، l'augmentation de cette population. Finalement, l'auteur dans le dernier paragraphe, ou je dis dans le dernier paragraphe, le processus de la naturalisation renforça la minorité française au détriment des indigènes. Donc, je vais dire le résumé تاعي. Je vais راح نعدلو دركا، ندخلو هذوك الكلمات اللي قلنا عليهم، هذاك تاع ليستوريان لوتور اي تو سا. واش راح نقولو هنا؟ على بالنا بلي محفوظ قداش ان هيستوريان، ماكش عارفو هيستوريان ما تكتبش هيستوريان، اكتب اسمه ولا اكتب لوتور ولا لينونسياتور كيما بغيت. الوغ توجور في الاخر الاول الباراغراف الاول كنا حكينا خلينا لا لينيا، درنا هنايا بدينا لاكروش، الوغ كانت هكا لاكروش تاعنا. دونك هنا راح نبدا ندير نخلي ثاني هنا لا لينيا ونبدا الريزومي تاعي. الوغ انا راح نقول ليستوريان، بديت بالماجيسكول ليستوريان
نقول لي ديريكتومون واش دار على الاول انونسا نقدروا نقولوا annonce que la colonisation نعاود الجملة تاعي هذيك la colonisation a rendu وقلنا باللي هنا هو استعمل في التكست هنايا او استعمل entraînant le passé simple. انا واش راح نستعمل le passé composé a rendu service لمن service à la population européenne كي احنا واش قلنا هنا مش قلنا هي جات بعقلية كي est venue la population européenne qui est venue avec la mentalité de supériorité. هنا مش كل باراغراف ترجع دير باراغراف حتى انت ما ديرش باراغراف باسكو التكست هنا وقليل صغير بزاف ما دير بوين وكمل ما ديرش باراغراف جديد. هنا واش راح نديرو الدوزيام ايدي. وش هي لا دوزيام ايدي؟ وراهي هنايا لا دوزيام ايدي. هاي عندك ces arrivistes on peut dire ces arrivistes ولا كيما بغينا نبداوها يعني نبداو قبل نقولوا ensuite نديرو ensuite يعني ومن بعد نديرو فيرغول لا بونكسياسيون ما تنساوهاش. ensuite شكون اللي عطانا النوعيه تاع الاخر؟ عطاها لنا الكاتب. الوغ نقدروا نقولوا هنا ensuite selon المحفوظ قداش selon محفوظ قداش ces ouvriers généralement ces ouvriers généralement sont des ces ouvriers généralement sont des c'est مش ces ouvriers ces arrivistes pardon هنا كتبت arrivistes يعني هذا الورد اللي جاو اللي دخلوا البلاد sont des ouvriers spécialisés. هنا spécialisé تكفي c'est un mot générique qui englobe هذا اللي كامل. اللي بغى لي ديتاي يروح للتكست. قلنا ce sont des ouvriers spécialisés. بعد هنايا الفكره هذه تاع لوغمونطاسيون كاينه في دوزيام باراغراف. الوغ واش راح ندير فيرغول il affirme. علاش affirme؟ باسكو هنا راه مدي شيفر. الوغ سي اون افيرماسيون كونفيرماسيون باللي que entre 1840 et 1840 et 1870 leur nombre. هنا علاش قلت leur nombre؟ باش ما نعاودش نقول لو نومبر. راني كتبت هنا l'augmentation de cette population يعني اشاك فوا راح نعاود لو مو. ما نقول leur nombre عددهم كان يرتفع. leur nombre s'augmentait. استعملت l'imparfait parce que كان l'action dure dans le passé. de plus en plus أكثر فأكثر. هنا بوان دوزيام باراغراف خلص. ما نزيدش ندير باراغراف وحده دائما نكمل. واش راح نقول هنا لو ديرني باراغراف؟ راح نقول enfin directement. نقول enfin après les articulateurs ندير فيرغول enfin. واش صرا لوتور هنايا واش زاد قالنا باللي البروسيسوس زاد حكالنا على لا ناتوراليزاسيون. مالا واش راح نقول l'auteur enfin l'auteur non l'auteur ajoute que le
processus de la naturalisation. واش دار هاد البروسيس renforcer pardon هنايا واش راح نقولوا à renforcer هنا ما تكونش السي ديالنا هادي à renforcer avancer la minorité française au détriment de la ou la des indigènes. هنا راني كملت وها راني نخدم فيه ونزرب. الوغ هنا على بها كان فيه غلطات لازمني نزيد نعاود نشوفو باش نشوف لي زيغور اللي راني درتهم. دائما نديرو لا دوزيام ليكتور تروازيام ليكتور باش كوريجيو الاخر تاعكم لا برودكسيون. هنا يحبس لو كوند روندو اوبجيكتيف، هنا يحبس. اللي بغا يزيد لا كريتيك هنايا نمدولو لا كريتيك ديريكتومون، هي اون بارتي يحفظها. نشوفو دركا لو تكست. هنايا راح نشوفو لو تكست تاعنا، راح نربط الحال الشيء اللي درناه الفيديو اللي فات والفيديو هذا واش راح تعود لي. واش درنا؟ il s'agit d'un texte remarque برك الكوند روندو رانا ما نديرولوش تيتر، تكتبوا الكوند روندو اوبجيكتيف دو تكست ولا الكوند روندو اوبجيكتيف دو تكست. هنا كي تعود في السوجي كي تعود تجاوب في الباك دير سوجي هكا باش يبان واش خيرت. دائما اكتب كونت روندو اوبجيكتيف دو تكست، دير دو بوين ومن بعد نبداو. il s'agit d'un texte، هنا خلينا لا لينيا ودرنا الماجيسكول. il s'agit d'un texte historique intitulé la société ما كانش يبان. الوغ هنايا واش راح هنا درنا لو سوجي اللي خيرناه. دائما نكتب حتى في الموضوع الاول والثاني بالنسبه للسوجي كامل، لو سوجي كامل اكتب الموضوع الاول وحل الموضوع الأول، ماشي الموضوع الأول تحل الموضوع الثاني. Il s'agit d'un texte historique intitulé La Société européenne d'Algérie, écrit par Mahfouz Qaddash, extrait de La conquête coloniale et la résistance, édité par Nathan Enal, paru en 1988 en Algérie. Dans ce texte, l'auteur informe sur l'histoire de l'immigration vers l'Algérie de 1840 à 1870. نروحو مليش كنتو تشوفو وي هنا دركا ليستوريان. هاي عندك هنا كملت لاكروش. راح ندخل في الريزومي. ليستوريان انونس، خليت لا لينيا وباينه تكون باينه، مش قدنا هكا باديه منا ولا حرف ولا زوج، هكا باينه واحد كزوج دو كارو. ليستوريان انونس، نستمد انونس que la colonisation a rendu service à la population européenne qui est venue en Algérie avec la mentalité de supériorité. Ensuite, selon Mahfouz Qaddash, ces arrivistes étaient généralement des ouvriers spécialisés. Il affirme que entre 1840 et 1870, leur nombre s'augmentait de plus en plus. Point parce que ça y est. Enfin, l'auteur ajoute que le processus de la naturalisation renforce le présent de l'indicatif. Nous à renforcer la minorité française au détriment des indigènes. هنايا compte rendu objectif. نروحو الكوند روندو كريتيك. لو كوند روندو كريتيك هنا حتى لنا كيف هاد لي دو بارتي نفسهم، هاد لي دو بارتي هم نفسهم تاع الكوند روندو اوبجيكتيف كيف نجيو لا بارتي اللي هي
critique. هاد la partie اللي هي critique هي هاد la partie. هاد la partie critique هذه اللي لازم تزيدوها. واش راح نديرو pour conclure? Je peux dire que l'auteur met l'accent sur un fait historique très important. Pour raconter les événements de ce fait, محفوظ قداش هاني زدت اسمه هنايا. محفوظ قداش a utilisé un vocabulaire facile sauf quelques mots tels. Par exemple انايا قست على الولاد في لا كلاس كاين اللي ما فهمش ميتروبول exutoire naturalisation حطيتهم هنايا. Quant aux idées du texte, elles sont bien enchaînées. Le style de l'auteur est basé sur la simplicité. هذا ما كان هذه احفظها كيما راها حطها كيما راها اذا راك تقرا langue étrangère. je pense راكم فهمتوني. ان شاء الله باذن الله نسيو نشوفوا دي سوجي دو باك نحلوهم من الاول للاخر. نزيد نعطيكم دي تكنيك اخرين. هي هنايا لو تكست خدمناه ديريكتومون بصح كاين كي نشوفوا نخدموا ان سوجي راح نشوفوا لي كيستيون. هذوك لي كيستيون راح نشوفوا كيفاش راح يعاونونا باش نديروا لو تكست لو كيستيونير لي كيستيون وهذاك لو باراغراف لاكونير اللي مدوه لكم. Le je ne sais pas ce que j'ai parlé de cela ou là au début du vidéo de la vidéo أنا نسيت مي نعاود هذاك لو باراغراف اللي مدوه لنا فيه لو فيد وحنايا نعبيوه. هذاك راه هو كيما واش مشكل خلاص تستعملوا. و en général هو يا اما يريزومي لو تكست كامل يا اما يريزومي اون بارتي دو تكست مش كامل بصح اون بارتي. مي معليش اون بارتي هو ريزومي لو بارتي اون بارتي وانا نكمل عليه ونزيدلو كيما شفتوا هذه تاع ليستوريان انونس كونفي افيرم اجوت ها هي عندك هادو زيدوهم واللي اونسويت و دابور و انفا اكيد راح تطيح في ان شاء الله باذن الله تكون قست مليح لو كوند روندو اوبجيكتيف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.